تي فور برودكشن. كل عام وأنتم بخير. من قلب مياه البوسفور جاءت شهرزاد تغني الليالي الملاح وتحكي لشهريار قصصها في كل ليلة على متن سفينة ليالي شامية في 1000 ليلة وليلة. كل هذا في أيام عيد الفطر السعيد. أجواء العراضة الشامية والقدور الحلبية والميدوية الدمشقية والمصرية، بالإضافة إلى جوائز قيمة ومسابقات يومية على متن السفينة. 1000 ليلة وليلة في عيد الفطر. هذه هي سفينة ليالي شامية، وكل عام وأنتم بخير. مرحبا. مرحبا. كل عام وانتم بخير، نعاد عليك بالصحة والسلامة. اليوم آخر يوم من أجواء رمضان، كيف كانت الأجواء؟ حلو كيس. بتركيا بصير بيروحوا على الجامع، بيقعدوا للصبح، بدوروا، بيسووا زيارة لبعضين، بيفطروا سوا. الله يخليك يا رب. تحكي لنا كيف شايف أجواء رمضان؟ أولا كل ما ذهبنا إلى سوريا أو رجعنا منها يعني تشاهد ربما في سوريا مناظر تؤلم كل واحد سوري. صحيح. لكن هنا في اسطنبول كأنهم يقولون للشام إن لم نكن فيك فأنت فينا. يعني نقلوا دمشق أو أجواء السوريين كلها كما هي ووضعوها في اسطنبول. والله أنا الآن بعد ما مارست التجربة هذه الليلة معاكم، احتمال كبير إن شاء الله بكرة أني أعيدها بإذن الله تعالى. مرحبا وكل عام وانتم بخير يا رب. وانت بخير، الصحة والسلامة إن شاء الله. الله يسلمك. اليوم آخر يوم من أجواء رمضان على متن سفينة ليالي شامية. حلو. كيف شايف الأجواء؟ والله أجواء كثير ظريفة وكثير مبسوط أنا، وقبل هيك طلعت مع شباب وهلا طلعت مع عائلتي، وعن جد بترضوا كل الأذواق وشيء ممتع وتسلم ايديكم. أهلا وسهلا فيك. الله يسلمك. أول يوم العيد وين عم تفكر تطلع؟ والله بكرة في هيك طلعة مع الأصحاب هيك وطالعين، وبعد هيك طالعين على بورصة إن شاء الله. بس أول عيد إلي أضيف اسطنبول، يعني خارج البلد. عالم ما بتفهم. مصطفى من هاد يتكسر راسه اليوم. الدولة خليك بطاولتك. سدوها بأدبها. خليك بطاولتك، ما حدا بيحكي معك. سدوها بأدبها. خليك بطاولتك، الله يرضى عليك. خلينا نعرف نلعب الدق ونمشي. عود أحسن ما اوديك على بيتك مدمها. لك عود والله ما لك طعمي، لا لك فكاهة ولا لك. عود اعمل لك. عودك حريمي. اسحب لك واطي، اسحب لك. اسحب ولك. ارجع ولك. عود. اسحب لك. عود. ارجع ولك. ارجع ولك. عود. ارجع عليك بالحارة. مين ومين؟ بنفسه ابو عبده والمخرج. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما حنخلص اساسون. شو لسه بيناتكم؟ فهمني شو؟ المرة راحت. إيه مالها فكات؟ صالح ولا شوف؟ يوم راجعين. بوسوا شوارب بعض اشوف. يلا يلا. هذه هي سفينة ليالي شامية، وكل عام وأنتم بخير.
T4 Production. كل عام وأنتم بخير.